انت كل اللي بيجي في المسلسلات بتاعتنا يعني علاقه طيبه او علاقه يعني بين شاب وشابه، وبيحاولوا يحطوا كمان ما هو الكاتب اللي بيكتب هو المسلسل او الفيلم اللي بتشوفيه هو عباره عن كاتب وسيناريو وممثل ومخرج ومنتج. تفتكري انا قادر يا ميار احط تصور لبناء شخصيه مصريه بمعايير علميه ونفسيه معقوله باهداف تحقق لي ان انا اجيب مسلسل؟ يمكن المسلسل ده لو جالك يمكن ما تحبوش، ما تحبيش تتفرج عليه، لان حصل بقالنا 60 سنه حاطين نظام معين او شكل معين من الفن بنقدمه، والشكل ده اثر علينا من غير ما نحس، خلانا بقينا نفكر بالطريقه دي، وجداننا بيفكر بالطريقه دي. هو نسب الطلاق زادت ليه؟ ما جابلكيش ان الست بتكافح مع جوزها، ما جابلكيش ان الست ممكن يكون بيتها مش غاليه قوي يعني، جايب لك عادي، جايب لك في فيلل وشقق غاليه جدا يمكن تلتين المصريين ما يقدروش يعملوه. فحضرتك بتتفرجي على التلفزيون عايزه لما تيجي تشوفي كده يبقى بيتك زيهم، طب بيتك مش زيهم، فانت مش راضيه لا عن باباكي ولا عن جوزك. مقصود ان احنا لازم نبقى عارفين الاول. عايزه تعالج المرض يا ساره لازم تشخصي كويس.